هلو. اوه سندريلا دي يا جماعه ولا ايه؟ كلمه كمان همشي. وحشتوني. وانت كمان وحشتينا. ايه يا بنتي مختفيه فين؟ طيب سؤال بس، يعني دخلت سلمت على الستات بخصوص جوز الخيل دول؟ طب انا معتز، ايه الاخبار؟ سيبها بس، هي متوتره دلوقتي، بقالها كتير ما لبستش كعب. يا سلام. تعالي تفضلي تعالي. مساء الخير، كل سنه وانتم طيبين. سلام طيبين. ايه اوعى تكونوا اتعشيتوا من غيري؟ لا ازعل جدا جدا. انتوا كلتوا اوعى تكونوا كلتوا من غيري يا جماعه. كان نفسي اشوف شروق والحقها وسلموا لي عليه. طب شهيره، طب اتفضلي استريحي حضرتك، اتفضلي. شهيره استني، انت مش فاهمه. مش فاهمة؟ انت اللي مش فاهم. ولا عمرك فهمت، ولا عمرك حسيت، ولا عمرك قدرت. انا لو كان لسه جواه مشاعر ناحيتك، انت بمنتهى الشطارة بتحولها لكره يا خالي. ارجوك يا شهيرة اسمعيني. مش عايزة، انا مش عايزة اسمعك، انا مش عايزة اسمع صوتك ولا اشوف وشك ولا اعرف عنك اي حاجة تاني. معلش يا شهيرة، اللي احنا فيه ده دلوقتي مش انا لوحدي السبب فيه. بس انت لوحدك السبب في اللحظه اللي احنا فيها دي. شهير انا بحبك. متاخره قوي يا خالد، انت دايما متاخر. اي حاجه اتكسرت ممكن تتصلح، بس لو احنا عايزين كده انا كان ممكن اردك، بس ما رضيتش، خفت لا تفتكري ان انا بضغط عليكي. صدقيني يا شهيرة، أرجوك يا شهيرة سامحيني. سامحك؟ أنت عارف أنا مسامحاك، مسامحاك لدرجة إن أنا حتى مش شايفاك ولا حاسة بيك. ابعد عن طريقي بقى، ابعد عن طريقي. شهيرة إحنا مش هنعرف نعيش بعيد عن بعض. اللي يقدر يبعد يوم يقدر يبعد سنة، واحنا طريقنا ما بقاش واحد. حكايتنا خلصت، حكايتنا خلصت خلاص يا خالد. طب والحب اللي بينا ما يشفعش لأي حاجة؟ للأسف احنا ما نستاهلوش، لأننا وانت ظلمناه، ظلمنا الحب. واتش إت، ما تخليش حاجة تفوتك.